HCO بعدين بصير في نفس الشيء. تمام؟ هاي التعريف الرئيسي. نقص البي اتش ونقص البيكربونات. هذا حماض استقلالي. الحماض الاستقلالي عنده نوعين: مرتفع الفجوه طبيعي سوية الفجوة. طبيعي الفجوه. اليوم جاء مرتفع الفجوه شو اسبابه؟ حماض لبني، قصور كلوي، لبني، قصور كلية، تسممات. تمام؟ الكيتوني يعني ارتفاع سكر ونقص بي اتش ونقص بيكربونات. تمام؟ والاجسام الكيتونيه بتكون ايجابيه الاجسام الكيتونيه. اللبني اما أدمي او نقص أكسجين. قصور الكليه بيعمل حماض استقلابي. والتسممات تسمم بالسلسلات والتسمم ميثانول والإثيلين. تمام. الطبيعي فجوه طبيعيه ضياع بيكربونات. اسهالات مثلا. هو نواسير. ضياع بيكربونات. او زياده الامتصاص. حماض مفرط الكلور. الحماض مفرط. دكتور، القصور الكلوي تطرح البيكربونات ولا تحبس البيكربونات؟ قصور الكليه ما تقدر الكليه تطرح الحموضه، ما تقدر تطرح الحموضه فبصير حماض، ما تقدر تطرح الهيدروجين فبصير في عندك حماض. بنفس الوقت ما تقدر تحبس بيكربونات. ايوه. يمكن الحماض كانت معوضة. المشكله الرئيسيه هون انه عندك الكليه المفروض تطرح الحموض وتحبس البيكربونات. ما تقدر تطرحها، عم يرتفع بصير الحموض. تمام. هذا هو الحماض الاستقلالي. في الاخير انت في عندك اشياء اللي هي بدك تركزها تثبتها. هون كآلية معاوضة لما نقص البيكربونات راح ينقص كربون. سائل السيول راح ينقص بآلية فرط التهوية. والنسبة 1:1. ماشي؟ طيب هلا المشكلة الثانية ممكن تصير هو القلاء الاستقلالي. ارتفاع البي اتش اللي فيه قصور كليه بيكون الفرق 1 ل3. كلهم في المشاكل الاستقلالية بينقص البيكربونات. التعويض بده يكون تنفسي. هلا قبل ما يدخل في قلاء تنفسي 1:1. ما دخل قلاء تنفسي، ما دخل، بس هي معاوضة. طالما المشكلة الأساسية الاستقلالية، المعاوضة راح تكون تنفسية. اخذنا من السيناريوهات يوم الخميس انه في أخذنا السيناريوهات لما تكون المشكلة الأساسية تنفسية. معوضة غير سوية. المعاوضة استقلالية، المعاوضة فكرية. هلا بنرجع نعيد الحكي. تمام؟ في القلاء الاستقلالي ارتفاع البي اتش والبيكربونات. البي اتش ارتفاع البيكربونات. ارتفاع البيكربونات. تمام؟ ونقص هيدروجين لازم. نعم. نقص هيدروجين، شوارد الهيدروجين. ترتفع شوارد الهيدروجين. تنخفض بالقلاء. زاد الحموضة. كل ما زادت تركيز شوارد الهيدروجين زاد يعني حماض. إيه. يعني لما قلنا نقص. طيب شو اللي بده يعمل القلاء؟ بدك كتاب دكتور؟
هو القلاء الاستقلابي. القلاء الاستقلابي ضياع رقم واحد كأسباب. رقم واحد هو ضياع الهيدروجين. شلون بيضيع الهيدروجين؟ تطرح الطريقة الكلية طبعا. ينخفض CO2 عن طريق بسبب فرط التهوية. تنقص عندك عن طريق الاستفراغ. نتيجة الفصل كلور الماء اللي موجود في المعدة. استفراغ. تمام؟ فرقم واحد هو الحموضة الموجودة في المعدة. شلون بدها تضيع؟ تضيع عن طريق الإحياء أو عن طريق نص مفرزاتها. سحب المفرزات. تمام؟ هذا السبب الرئيسي هو ضياع الهيدروجين اللي ممكن يعمل قلاء. معناته السبب الأول اللي راح يعمل قلاء استقلابي هو شو؟ الإحياءات أو سحب المفرزات. مريض في عنده إحياءات أو مريض مانعينه ما ياخذ عن طريق الفم حيحط له انبوب انفي معدي ويسحب له المفرزات، هذا معرض انه ينقص عنده حمض كلور الماء او تنقص الحموضه ويدخل في قلاء استقلابي. تمام؟ طيب الشيء الثاني اللي ممكن يدخلنا في قلاء استقلابي هو نقص البوتاسيوم. نقص البوتاسيوم يسبب قلاء، والقلاء يسبب نقص بوتاسيوم. هلا هون نقص البوتاسيوم شلون بده يسوي قلاء؟ الهيدروجين الهيدروجين البوتاسيوم. الهيدروجين بيدخل للخلايا من البوتاسيوم. انت لما بيكون في عندك هي الخليه وهي الدم فيها نقص بوتاسيوم، شو راح يصير؟ راح يدخل على الهيدروجين راح يحاول الجسم يرفع البوتاسيوم. دائما فكر شلون المعاوضه. يطلع برا الخلية. شلون بده يرفع البوتاسيوم بحيث انه يطلعه برا الخلية. لحتى يطلعه لازم يدخل هيدروجين. تمام؟ فآلية معاوضة. تمام؟ فهون نقص إذا دخل الهيدروجين. الهيدروجين راح ينقص البوتاسيوم. الحموضة. ينقص البي اتش. ينقص الهيدروجين وبالتالي تزيد البي اتش. بالدفع البي اتش بينقص الهيدروجين. تمام؟ طيب الآلية الثانية اللي ممكن نقص البوتاسيوم يعمل فيها قلاء هو عن طريق الكلية. إذا نقص البوتاسيوم الكلية بدها تحاول إنه ترفع البوتاسيوم، تحافظ على البوتاسيوم. شلون بتحافظ عليه؟ تحبسه. تحبس البوتاسيوم تطرح الهيدروجين. شوف الخلية بتبادله مع الهيدروجين والكلية بتبادله مع الهيدروجين. فبهالحالتين نقص البوتاسيوم راح يعمل قلاء استقلال. تمام؟ فنقص البوتاسيوم يعمل قلاء إما بالتبادل على التبادل داخل الخلية على المستوى الخلوي على مستوى الكلى أو على مستوى الكلى. تمام؟ تمام. طيب شو اللي بده ينقص البوتاسيوم؟ مدرات. المدرات بده ينقص البوتاسيوم، المدرات الطارحة على البوتاسيوم، الألدوستيرون. ضياع من سبيل وعندنا الالدوستيرون، زيادة الالدوستيرون، حتى كوشنج، هذول كلهم ممكن ينقصوا البوتاسيوم. تمام؟ طيب إذا نقص البوتاسيوم شو هي إذا نقص أو في القلاء شو هي الأعراض اللي تصير؟ بوتاسيوم. لا القلاء شو هي الأعراض اللي تصير نتيجة القلاء؟ هلا لما صار في حموضة الأعراض الأساسية الحماض، ألم بطني، إرقياءات، وفرط تهوية. فرط تهوية معاوضة. تمام؟ وبالأخير بعدين دخل في غيره. ولكن في القلاء الاستقلابي شو هي الأعراض؟ تثبيط تهوية، تثبيت تنفس، تثبيت تنفس. عكس بعض نضيق تنفس. نعم. يصير في تثبيت تنفس. القلاء احفظها، القلاء بشكل رئيسي راح يزيد ارتباط الكالسيوم في البروتين، فبينقص الكالسيوم المشرد. بينقص الكالسيوم المشرد. فالاعراض اللي بده يعملها هي اعراض نقص عصبية. شفوستيك تروسو وتروسو. شفوستين. يعني تكزز
خلاجات، وغز حسن وغز كيف اليدين تروسو وتروسو. فأعراض القلاب الاستقلالي هي أعراض نقص الكبس. تمام؟ التهوية شلون راح تكون؟ تثبت التنفس ليش؟ مشان يرفع السي او 2 عشان يرفع CO2 ويطرح فين؟ يثبت الاكسجين. يثبت التهوية، فتكون التهوية مثبتة. دكتور اذا واحد قال حالة طبيعية وصار عنده فرط تهوي يصير عنده قلاب، يعني مثلا خوف او إذا صار في فرط تهوية اي ممكن يصير. هون قلاب تنفسي، فالمشكلة الأساسية تنفسية. هون المشكلة الأساسية شو هي؟ استقلابي. ما هي تنفسية. تمام؟ فهون التهوية شلون راح تكون؟ مثبتة. وفي عندي أعراض نقص كبس، معناتها أعراض القلاب الاستقلابي هي نقص كبس، تثبيت التهوية ونقص أعراض أعراض. تمام؟ إذا بدي أصلح أنا هون، دكتور هون كل يوم تعوض؟ نعم، كل يوم شلون بتشتغل تعوض؟ هون المشكلة مو الكلمة تعود، مو مشكلة استقلالية، التعاود هو التنفس. تمام؟ طالما المشكلة استقلالية التعويض تنفسي يسوي تثبيت التهوية. تمام؟ معناتها لازم نزيد CO2. نعطيك اكسجين دكتور اول شيء. هون أنا اللي بدي أعوض له الكلور، بدي أعوض له الحموضة. دكتور البيكربونات مرتفعة بدي أعطيه حمض كلور. يعوض بدي أعوض، هلا هو في عندي ضياع في السوائل وعندي نقص في الأكسجين، فبدي أصلح هدول. تمام؟ بدي أعوض السوائل، أعوض الحموضة، محتاج كلور، عنده نقص كلور بدي أعوضه الكلور، وبدي أصلح البوتاسيوم. هون تركيزي الرئيسي، يعني ما هو على القلاب بحد ذاته. فالتدبير أعطاء كمية كافية من السوائل ومن الكلور، وإعادة بس الحجم السوائل والكلور، حمض كلور الماء، وتصحيح البوتاسيوم إذا كان في عندي مشكلة في البوتاسيوم. القلاب الاستقلالي بيكون حساب الفجوة هو ما بيفهم، ما بيفهم الفجوة. هو ما بيفهم الفجوة، الفجوة ما لها دلالة. ماشي؟ فهذا ببساطة القلاب الاستقلالي. المشاكل التنفسية عندك الحماض التنفسي. شنو الحماض الأيضي؟ نعم، حماض الأيضي. الأيضي الاستقلالي، كلمة أيضي هو نفسه نشوف به النفس كسماوي. الأيضي هو الاستقلالي. تمام، هو الحماض نفس كوسماوي هو فرق التهوية. فرق تهوية. فرق تهوية. تمام؟ الحماض التنفسي يعني معناته في عندي تثبيت pH منخفضة، السي او 2 مرتفع. يعني هون البيكربونات هي اللي راح تعوض، ما هي هون بالمعاوضة راح تكون عن طريق استقلابية عفوا زيادة البيكربونات عشان تلحق CO2 عن طريق الكلية تحبس البيكربونات. عن طريق أي معاوضة. نسبة المعاوضة. المعاوضة هون بتختلف بين حاد ولا مزمن. ففي الحالات الحادة يعني ارتفاع ثاني أكسيد الكربون حاد، شو اللي بيرفع ثاني أكسيد الكربون بشكل حاد؟ أسباب حاد أو مزمن. مثل السيناريو اللي اخذها CO2 بس مزمن سي او بي دي مزمن. سي او بي دي هي مع المزمن. سي او بي دي الربو، الأمراض الرئوية المزمنة، تليف أو نفاخ رئوي. تمام، هذول مزمنة. شو هي الأسباب الحادة اللي تعمل ارتفاع ثاني أكسيد الكربون؟ صار عنده تثبيت تنفس بسبب مثلا مرخي، وزمة رئة، أدوية بتثبت التنفس، ديازepam مثلا او باربيتورات. التنفس، المخدرات، المورفين، أدوية بتثبت التنفس، استنشاق تشوكينج، الاختناق، استنشاق جسم أجنبي. المعاوضة إذا كانت عالية بالقلاب الاستقلابي كمان بسبب ارتفاع CO2 بشكل كبير، CO2 شلون؟ ما ممكن تعوض على الاستقلابي لما يرتفع CO2 القلاب الاستقلابي كمان تقريبا 1:1.
المعاوضة هون 1:1، يعني ما راح يرتفع بشكل كبير، ترتفع عندك بيكربونات واحد تقريبا كمان واحد، هون بين 5 إلى 7 مقابل 10 المعاوضة. تمام، ده في فرق شوي تقريبا معنا. 1:1. تمام. بينما هون المعاوضة لما بتكون المشكلة حادة فما فيها الوقت كبير تعاود الكلية، طول لانه فلما يرتفع ثاني اكسيد الكربون بمقدار 10 البيكربونات راح يرتفع بمقدار 1. بينما في المزمنة مقابل 10 راح يرتفع 3. هي المعاوضة. تمام؟ وزنة الرئة، أدوية، استنشاق، ذات الرئة، الريحة الصدرية، أفادي الوعي السمنة الرئوية، هدول كلهم مشاكل حادة ممكن تدخل القصور التنفسي. كل مشكلة حادة في الرئة تدخل القصور التنفسي يرتفع ثاني أكسيد الكربون بشكل حاد. تمام؟ هلا واحد بيجي بيقول لي انه يا اخي نحن في المشاكل الرئوية خاصة امبارح وقت اعطينا سيناريو في وزمة رئة شفنا انه صار في قلاب، صار في قلاب. ففي المشاكل الحادة أول ما يصير في عندي فرط تهوية بصير قلاب تنفسي بعد. بس بعدين بيوصل لمرحلة بيعجز عن التهوية بيدخل في حموضة. متى ما دخل في حموضة معناتها عجز عن تأمين التهوية الكافي. دكتور اذا كان عنده قصور كلوي يتم المعاوضه ايضا يعني ما مشكله؟ راح يصير عنده استقلابي وتنفسي. هون مشكلة تنفسية يصير في أكثر من مشكلة مع بعض، أو إنه يصير معاوضة غير كافية. أحيانا بتكون معاوضة غير كافية. عرفت شلون؟ طيب الأعراض اللي تصير نتيجة زيادة ثاني أكسيد الكربون، الأعراض زرقاء. هلا الأعراض كل واحد له أعراض، يعني وزنة الرئة وذات الرئة والرئة الصدرية إلى آخره. بس لما بصير في عندي قصور تنفسي وزيادة ثاني أكسيد الكربون، أهم عرض بصير، أهم عرض بده يصير هو اضطراب الوعي. لما بده يزيد ثاني أكسيد الكربون بده يضطرب الوعي. تمام؟ مريض عنده COPD يعني جاي سعال وبلغم و في عنده فرط تهوية، في عنده تسرع قلب، بس ما هي الأعراض اللي بتهمني كثير؟ متى ما بلش وعيه يتغير بعرف إنه دخل في قصور تنفس. تمام؟ وهذا نفس الشيء، متى ما وعيه ابتدى يتغير. فالوعي هو أهم عرض في الموضوع. والوعي هو المعيار إنه هذا المريض لازم بقى أحطه على دعم للتهوية. شلون بدي أعالج أنا كل هالحالات هاي مثلا؟ افترض إنه مريض عنده COPD نعطيه أكسجين، بدي أعطيه أكسجين، هيدروكورتيزون، بدي أعطيه موسعات قصبية، بدي أعطيه هيدروكورتيزون، كورتيزون، بدي ضلك أعطيه شغله. نعم. ضلك شغله. بعدين بالأخير إذا دخل في القصور التنفسي ممكن يحتاج إلى التهوية الصناعية. دائما بحاول أتجنب إني أحطه على تهوية. الأكسجين كمان برجع بعيدها إنه بعطيه بحذر، ما بعطيه عشان ما يتسبط مركز التنفس. عشان ما يتسبط مركز التنفس. في الحادة ممكن تعطيه الأكسجين براحة أكثر، ولكن في المزمنة هي اللي بدي يكون حذر أنا في الأكسجين. تمام؟ لأن هدول في الحالات المزمنة بيكون معتاد على ارتفاع يعني وقت بيجي أنا في المزمنة عندي ثاني أكسيد الكربون بحدود 40 لل 50 فهذا عادي متحمله. إنما في الحالة متى ما ارتفع فوق ال 45 ما راح يتحمل بسهولة. هون بتشوفوا لحتى يدخل في اضطراب الوعي بيوصل ل 80. تمام؟ بس هون متى ما يوصل لل 60 المريض فقد الوعي. ماشي؟ في القلاء الاستقلابي آخر شيء عفوا القلاء التنفسي. القلاء التنفسي يرتفع البي اتش وينخفض CO2. معناتها المشكلة الرئيسية فرط تهوية. هي فرط تهوية يؤدي إلى قلاء البي اتش مرتفع CO2 منخفض.
فرق تهوية عفوا السي او 2 منخفض. منخفض والبيكربونات منخفض. مرتفعة. منخفض. منخفض كأنه تنخفض آلية معوضة. أي ما الفرق؟ أي. ما الفرق؟ تمام، كله تمام. معاوضة في نفس الجهة، كله في نفس تمام. الجهة. CO2 البيكربونات كله بنفس الجهة، معاوضة بنفس البيكربونات الجهة. عكس البي اتش. هذول لا يفرق فيهم. هي بالأساس مرتفعة بس تنخفض كآلية معوضة، أو هي بالاستقلاب هذا يكون. الأساس طبيعية، ليش مرتفع؟ تمام. إذا بالاستقلاب انخفض ثاني أكسيد الكربون بكمل المعادلة انخفاض معنا الكربونات والهيدروجين بكربونات العين. انخفاض السي او 2 وإجباره بده يصير يؤدي إلى انخفاض بكربونات والهيدروجين. انخفاض السي او 2 بيأثر لأنه المعادلة سي او 2 زائد اتش 2 او بيعطي اتش 2 سي او 3. اتش 2 سي او 3 سريع التفكك بيعطي اتش زائد اتش سي او 3. طيب، يعني بالنتيجة نعم. المعاوضة دائما في نفس الجهة. هون أنت عم تحكي عن آلية واحدة اللي هي آلية الدوائر، تمام؟ تفكك والارتباط تبعه، ولكن في آليات ثانية اللي هي آلية الكلية وآلية الرئة. فهون المعاوضة بيشتغلوا فيهم بشكل رئيسي للكلية والرئة وليست الدوائر. فبتفكر إنه شلون الكلية بتعوض وشلون الرئة بتعوض. إذا المشكلة الأساسية تنفسية، الكل يتعوض. تنفسية نقص ثاني أكسيد الكربون. تمام؟ شلون بدها تعوض الكلية؟ بس إذا تعوض إنه تطرح البيكربونات. تعدل القلاب. تمام؟ طيب، شو السبب الرئيسي هون؟ السبب الرئيسي هو فرط تهوية. التهوية. شو سبب فرط التهوية؟ قلق، توتر، مشكلة نفسية، مشكلة عائلية، صار عندها فرط تهوية. شو العرض الرئيسي اللي راح تيجي فيه؟ أعراض نقص الكالسيوم. أعراض نقص الكالسيوم. ليش؟ لأن القلاء إذا بنقص الكالسيوم. القلاء بيزيد ارتباط الكالسيوم مع الكلور مع البروتين مع البروتين. مع البروتين. نقص الكالسيوم المتشرد فبيعطيني أعراض نقص كالسيوم. نقص كالسيوم اللي هي خدران التدوير كالسيوم. معناتها القلاء التنفسي والقلاء الاستسلامي نفس أعراض نقص الكالسيوم، ولكن الفرق هون في عندي نقص تهوية، هون في عندي فرط تهوية. فرط تهوية. تمام؟ شلون بدي أعالج هذا؟ حط له كيس تهوية. تنفس في كيس ورقي. ممكن تعطي مهدئات، تعطيها فاليوم، تعطيها بس تعطيها كلس ما تكون نعطيها كلس، لأن مجرد نحن خلينا مجرد ما تصلح ما راح يتصلح الكيس. حدث ثاني أكسيد الكربون صلح القلة. تمام؟ دكتورين بالعادة الكلس ينخفض بشكل كبير. الكلس المتشرد، الكلس الكلي انت اذا حللت ما راح تلاقي نقص كلس، بس المتشرد. بس المتشرد هو اللي نقص. بس اذا حللت هذا ناخذه من خلال معايير الألبومين. ولا بنعاير الألبومين ولا شيء. هون ما راح نعاير ولا شيء، هون فقط مخليها تتنفس في كيس. صلح درجة الحموضة. بنصلح ثاني اكسيد الكربون، بنصلح الحموضة. تمام؟ دكتور مخليه يعني يختفي سرعة النساء. نعم. تقول مخليه يعني دائما. هو غالبا بس شفناها عند الرجال، بس غالبا عند النساء الشابات الصغار بالسن اللي بتصير مشاكل. الدكتور المريض اللي كان عنده حماض تنفسي بالبدايه بيكون داخل قلاء استقلابي لما ارتفع عنده CO2. متى ما ارتفع السي او 2 بده يدخل في حماض تنفسي. ليش؟ في المراحل الاولى بيكون دخل فيه. ما عم بقول لك مثلا برجع بعيد مثلا مريض ربو او مريض وزنة رئة. تمام؟ شو الاعراض اللي جاي فيها في البدايه؟ يكون تسارع تنفسي قلاب. ايوه، جاي في اعراض فرط تهويه. الاعراض الرئيسيه اللي جاي فيها انه في عنده ضيق نفس وعنده فرط تهويه. فرط التهويه اول ما يدخلوا راح يدخلوا في في قلاء تنفسي. راح يدخلوا في قلاء تنفسي، بعدين بيعجز او بيعجز عن انه يستمر في فرط التهويه، بده يبدا يتثبط النفس عنده ويدخل في حماض تنفسي. بس متى ما دخل في حماض تنفسي خلص هاي الصوره. فالمعنى معنى كلامي انه لما يجيك مريض ربو
اجى مريض ربو، تمام؟ عم يشتكي من سعال، ضيق في النفس، كذا، عملت له غازات الدم. شلون تتوقع تلاقي في البدايه غازات الدم؟ البي اتش نازل، البي اتش السي او 2 مرتفع، والسي او 2 بيكربونات. والبيكربونات. شلون راح تتوقع؟ البي اتش بيكون تحت البداية. 35. السي او 2 راح يكون مرتفع والبي اتش كمان راح يكون مرتفع. بقول لك ربو قصبي، بس انا مريض في البدايه وفي عنده ضيق نفس تفضل. دكتور نشوف البي اتش البي اتش مرتفع. نازله بس بشكل دكتور اذا في البدايه يكون قلاع. البي اتش كل واحد ياخذ البي اتش مرتفع، السي او 2 منخفضه. سمعتك البي اتش راح تمام. يكون نازل. البي اتش منخفضه والسي او 2 مرتفع، يكون تحمل تنفسي. دكتور العكس، اذا في بالعكس. البدايه يكون عنده فرق. البي اتش مرتفع، السي او 2 منخفضه والبيكربونات منخفضه. بي اتش مرتفعة. مريض الربو لما يجي في عنده فرط تهويه، معناته قلاع، يعني بي اتش مرتفع مرتفع في مرتفع. عندي كلها سي او منخفضه منخفضه. منخفضه دكتور، سي او 2 حتى البيكربونات منخفضه. معناتها لسه ما دخل الحمار. عنده كلها. قلاع تنفسي اللي خلص هذا هو كلها تنفسي. لانه مشكله ربويه. تمام؟ نقول لك شغله، متى ما شفت ثاني اكسيد الكربون عند مريض الربو قرب على الطبيعي، قرب يدخل في الحمار. المريض ابتدى يتعب، معناتها في خطوره يدخل في قصور تنفسي. ما عاد يحسن يستمر بفرط التنفس. دكتور هي مين اخطر الحماض ولا القلاع؟ هلا اللي بيسوي توقف قلب هو القلاع، عفوا الحماض الشديد. بس انت لما يجيني مريض عنده سي او بي دي، سي او بي دي، جيت عملت له غازات دم، طلع عندك البي اتش مرتفع. طلع عندك البي اتش منخفض حتى، والسي او 2 طلع عنده مرتفع. تمام، بكفي هذا حمار. هذا حمار. طيب حمار، بس هذا لا يقلق، لا يقلق. يعني انا لما اشوف عنده ثاني اكسيد الكربون وصل ل 60، هو بما انه متعود يعني هو متعود على هو متعود عليه، لانه مزمن. متعود عليه، والمريض في عنده سعال وعنده بلغم وعنده لا يقلق. بينما لما يجي مريض الربو عنده سي او 2 طبيعي 45، هذا يقلق. حتى هذا المريض راح يتعب. راح يدخل في حمار تنفسي. ليش؟ لأني عجز عن فرط فرط التهوية. التهوية. يعني ما تتعب. يعني شوي ثاني هذا متى ما طلع عن 45 خلص انا اتعامل معه على اساس انه قصور تنفسي. بينما هذا 60 و75 ومتحمل. مع ان الربو يصنف بالامراض المزمنه يعني. الربو مرض مزمن ولكن هجمات حاده متكرره. ما هو نقص اكسجين مزمن، ما في نقص اكسجين مزمن. هو بسبب التكراريه صار اسمه. لازم يكون ما في نقص اكسجين يتعود دكتور نفس السي او بي دي، يعني لازم يكون متعود على الهجمات هذه. متعود على الاعتياد على الهجمات شيء، والتعود على نقص الاكسجين. تمام وصلت. دكتور بالحاله اذا اخذ هذا شو يصير بالسي او 2؟ هذا السي او بي دي تعود على نقص الاكسجين. فلما عفوا تعود مو على نقص الاكسجين، تعود على ثاني اكسيد الكربون مرتفع عنده. تعود على ارتفاع ثاني اكسيد الكربون ففقد تاثيره كمنبه للتنفس. هي اول نقطه. كمان في عنده نقص اكسجين مزمن، نتيجه نقص الاكسجين المزمن صار عنده ارتفاع في الفضاء. تمام؟ بس هذا تعود على ارتفاع ثاني اكسيد الكربون، صار نقص الاكسجين هو المنبه. يعني كمان في عنده لجسم صار منبه جذع الدماغ رئيسي للتهويه. تمام؟ تمام. احنا بالمريض سي او بي دي بنعالج نقص الاكسجين، ما بنعالج ارتفاع السي او 2. عالج الحموضه دكتور؟ هلا نحن بدنا نعالج الحاله ككل، بدنا نعطيه اكسجين ولكن بحذر، بدنا نعطيه موسعات قصبيه، بدنا نعطيه هيدروكورتيزون، واذا ما تصلحت الامور هي انا ممكن نستعمل له التهويه غير الغازيه عن طريق السيباب.
شرط التهوية غير الغازي عن طريق السباق والموت المريض واحد. متى ما تأثر وعيه تنبيه دعم التهوية. متى ما تأثر الوعي معناته تنبيه، يحتاج تنبيه. في أي سؤال لهون؟ هي التوازن الحمض الكلوي، عفوا هي التوازن الحمض الكلوي. هي بسيطة. أخذناها. تمام؟ إذا هدول تم إتقانهم كل الأسئلة غير ما تجي من هذا. دكتور الربو ما ممكن ترتفع السي او 2 نفس السي او 2؟ الربو بالأحوال العادية ما لازم يرتفع السي او 2، متى ما ارتفع السي او 2 معناته دخل في قصور تنفسي. سي او بي لا، دخل في قصور تنفسي حاد. السي او بي دي متى ما ارتفع ثاني اكسيد الكربون بشده معناته دخل في قصور تنفسي مزمن. هو الفرق بين الحاد والمزمن. تمام؟ خليك بس في النقطة مشروحين بشكل كويس يعني. هيك واحد ضل بيتذكر ونرمى. المهم ان فتوى الشوارب وين استفدنا منها؟ فقط في المرض التاليات ما استفدنا منها. طيب هذا تقريبا خلاصة للحكي السابق. شلون الناس يقيم غازات الدم؟ الأشياء الثلاثة اللي يطلع عليها هي البي اتش وثاني أكسيد الكربون والبيكربونات. القيم الطبيعية هون 7.4 ثاني أكسيد الكربون 40 والبيكربونات 24. تمام؟ أول شغلة نطلع عليها هي البي اتش. البي اتش منخفض ولا حمار عفوا ولا الشيء الثاني بنطلع عليه هل المشكلة الرئيسية تنفسية أم استقلالية؟ الحمار مع نقص البيكربونات أي شو؟ استقلالية. الحماض مع ارتفاع ثاني اكسيد الكربون تنفسي. معناتها شغله ثانيه بنطلع شو هي المشكله الاساسيه. القلاء تمام؟ هون حماض مع نقص البيكربونات استقلالي. حماض مع زياده ثاني اكسيد الكربون تنفسي. القلاء مع زيادة البيكربونات القلاء مع نقص CO2 تنفسي. كيف عملية عكسية؟ بالضبط. هي مرة الكلية بتعوض مرة غير بتعوض. هلا هون حكينا عن المشكلة الأساسية، لسه ما حكينا عن المعاوضة. تمام. بعدين بتطلع على المعاوضة. أول شيء طلعت على بي اتش، بعدين شو المشكلة الأساسية المرافقة للتنفسية؟ ارتفاع البيكربونات ونقص البيكربونات، الحماض إذا معه نقص بيكربونات معه زيادة ثاني أكسيد الكربون. القلاء معه نقص بيكربونات تنفس. قلاء نقص بيكربونات استقلال. معه القلاء زيادة عفوا القلاء ما بصير معه نقص بيكربونات، بصير معه زيادة بيكربونات. القلاء مع زيادة بيكربونات استقلال. القلاء مع نقص تنفسي. بعدين بتطلع على المعاوضة. دائما المعاوضة في نفس جهة المشكلة الرئيسية. إذا كان المشكلة كربون معوضة. نعم. بنيت ال HCO2 من 22 ل 28 يعني حتى يكون منخفض تحت 22 بده يكون تحت 22 24.
تحت 22. يعني احنا اعتمدوا تحت ال بس انت 24 وقت عم نحسب هون حطوا لك ال 24 بس هي وسطية. 22 طبيعي. 28 والثاني اكسيد الكربون من 35 ل 45. دائما الخطوه الثالثه هي المعاوضه، المعاوضه بنفس الجهه، شوف هذول كلهم بنفس الجهه ما بيختلفوا. تمام؟ الارقام بدك تحفظهم من هذول انه في الحماض الاستقلالي كل واحد ينقص مقابله واحد لواحد. تمام؟ بالقلاء الاستقلالي تقريبا 1 لواحد. تمام؟ انما في الحماض التنفسي في الحالات الحاده 10 لواحد والمزمنه 10 لثلاثة. شلون نحكي يعني انت هذا مريض السي او بي دي، السي او بي دي اللي جانا عنده الكربون مرتفع. عنده ثاني اكسيد الكربون مرتفع وصل الى 60. شد تتوقع انه يكون عنده البيكربونات مرتفع بمقدار 6 يعني. لا ده 3 اي من 40. اي من 40 ل 20 4 تقريبا. 6 نظام 6 7. تمام؟ فهون ارتفع 20 عن 40. معناته هون لازم مقابل كل 10 3. بيكربونات 6 و 7. شو لازم يوصل البيكربونات مثلا؟ 30. اذا حسبتها من 28 28 يوصل 34 ل 32. ماشي؟ بينما مريض الربو بيرتفع واحد. على حاله لما يرتفع عنده مثلا 10 وصل عنده 50 بيكربونات ارتفاع واحد يعني 24 ممكن يشوفها 25 الى 30 هيك تقريبا. واحد مقابل كل 10 راح يرتفع بيكربونات واحد. انا شفت البيكربونات القاعديه عنده ما بعرف بس بهالحدود. هون اذا شفتها بهالحدود معناتها المعاوضه مناسبه. شفتها اكثر معناتها في عندي شيء ثاني غير المعاوضه. شفتها اقل معناتها المعاوضه غير كافيه. تمام؟ يعني مثلا شفتها البيكربونات هون 40 معاوضة مرتفع في سبب في قلاء استقلابي. معناتها في عندي غير الحماض التنفسي قلاء استقلابي. في عندي قلاء استقلابي. دكتور مثل نفس مريض الربو اللي اجى بالبدايه المعاوضه عنده ما كانت كافيه فدخل في حماض تنفسي. اللي اجى بالبدايه معه كلها. لا هذا تحول. اما هذول مع بعض. هذول مع بعض. هذاك تحول من هذاك تحول قلاء من الى حماض. بسبب عدم كفايه معاوضه كمان السبب اللي تحول. هلا هي عدم انت اذا طلعت على التحليل راح تشوف في عنده معاوضه. بس المعاوضه ما وصلت لمرحله انه صلحت البي اتش. هنا المعاوضة عالية دكتور مو عدم بس كفاية. هون في مشكله كلويه هون مثلا. ما هي مساله معاوضه، هون في اليه ثانيه غير المعاوضه. طيب دكتور ممكن مساله معاوضه راح يوصل عندي لحدود 30 32 بس زاد زياده عن هيك. ممكن عنده قصور كليه مثلا. دكتور درجة الحموضة شو يقدر على شيء قلاء استقلالي اذا عنده قياد. اي تمام. أنبوب او نقص بوتاسيوم. سحب مفرزات نقص مفرزات. سحب مفرزات معناتها في شغله ثانيه عم يطلق قلاء استقلالي. يعني مع بعضهم ولا ورا بعض؟ مع بعض. طب درجة الحموضة أقرب لمين تكون؟ هلا هون درجه الحموضه ممكن بقى تشوفها طبيعي. ممكن اذا طلعت على البيئه تشوفها طبيعي. شوف القاعده الاولى هلا بقول لك انه المعاوضه مهما كانت لا تعود بالبي اتش الطبيعي. تمام. تمام؟ البي اتش ما بصير ترجع طبيعي بالمعاوضه. يعني انت في عندك حتى لو كانت المعاوضة كافية دكتور يعني حتى لو كافي ما ترجع طبيعي. ما ترجع طبيعي. المعاوضه بتحاول تعدل لاني انت بدك تصير معاوضه حسب نقص عندي البيكربونات. راح ينقص CO2 تمام؟ راح ينقص CO2 السي او 2 بشكل موازي ولكن ما راح يسبب انه يرجع البي اتش طبيعي. تمام؟ البي اتش ما يرجع طبيعي الا اذا تصلحت المشكله الاستقلاليه اصلا. المعاوضه ما ترجع طبيعي، متى ما رجع طبيعي معناتها في مشكله اضافيه معه.
طيب هلا حسبنا الحموضة، شفنا المشكلة الرئيسية، شفنا المعاوضة، بعدين شو بدنا نشوف؟ فجوة الشوارد. هدول حاولوا تفهموهم شوي. مثلا إذا كان البي اتش قريب من الطبيعي والبيكربونات طبيعي، فجوة الشوارد مرتفعة، شو معناتها؟ عنده شوف صوفية البي اتش طبيعي والبيكربونات طبيعي وفجوة الشوارد مرتفعة. اللي إذا نقص الكلور بده يعمل لي حمار مفرط الكلور، هذا سبب مفرط الكلور. استقلابي. ضمن الاستقلابي في الدرجة. اسمعني خليني اجاوب وركز. لان نقص الكلور شو بده يعمل لي؟ بده يعمل لي قلاء. بده يعمل قلاء استقلابي. بينما هون يعني بده يكون ناقص حمض الكلور بالماء، بده يعمل قلاء استقلابي، بينما هون عندك فجوة الشوارد مرتفعة. دور وين الخلل الرئيسي هلا هون؟ فجوة الشوارد مرتفعة. شو ممكن بده يكون يرفع؟ حمار نبعي او ممكن يكون شو بده يرفع فجوة الشوارد؟ حمار مرتفع فجوة الشوارد، معناتها لازم يكون في عندي حمار مرتفع فجوة الشوارد. طيب ليش بقيت البي اتش طبيعي؟ لانه معناتها في مع قلاء استقلابي مرافق، معناتها في عندي حمار استقلابي وقلاء استقلابي. لكن جميع الأعراض شو راح يجي؟ يتوافق مع ايش؟ يتوافق مع الأعراض القلاء والحمار؟ الأعراض هون طالما انه البي اتش طبيعي. هلا هدول راح نشرحهم بس ما راح اعطيكم فيهم بالامتحان مشان تكونوا بالصوره. تمام؟ الامتحان هو راح يكون واضح، بس انت لحتى بس نوسع افقنا، يعني حتى ما كنت تشرح لهم الامتحان، بس انتم باعتبار افقكم الاوسع عم نشرحهم. ماشي؟ لما بيكون البي اتش طبيعي، شو اللي خلاه طبيعي؟ حماض وقلاء. القلاء المعاوض. ما في معاوضة تخليه حماض وقلاء. القلاء المعاكس معناتها في مشكلة مع الحماض مشكلة ثانية. في فوق شوارد مرتفعة، معناتها في عندي حماض استقلابي ومعه مرافق قلاء استقلابي عوض. تمام؟ طيب إذا كان البي اتش قريب من الطبيعي والبيكربونات منخفضة. البي اتش طبيعي بس البيكربونات منخفضة. هي نفسك بيت حمض استقلابي لحاله يعني. نفس الشيء دكتور. بس بي اتش طبيعي. هلا هذا الدكتور ما راح قريب من الطبيعي، ما راح يرجعنا للطبيعي 100%. قريب من الطبيعي طبيعي. لا، المعاوضة ما بتسوي قريب من الطبيعي ولا بتسوي طبيعي. المعاوضة ما بتسوي طبيعي ولا بتسوي قريب من الطبيعي. قرب من الطبيعي يعني بي اتش صار طبيعي، يعني بي اتش يساوي 7.35. هي قريب من الطبيعي. طبيعي. دكتور نفس الآلية راح معناتها في عندي طالما البيكربونات منخفض، معناتها استقلابي. طيب شو اللي خلاه طبيعي؟ قلاء تنفسي. تمام؟ الفرط التهوية العادي المعاود ما راح يوصله طبيعي، معناتها هون في شيء زيادة عن فرط التهوية الطبيعي. بمعنى انك انت اذا شفت البيكربونات ناقص 1 مقابل 1 من CO2 معاوضة مناسبة. معناتها المعاوضة مناسبة، بس هون بده يكون 1 مثلا مقابل اكثر من 1. معناتها في شيء فرط تهوية شديد اضافي، في فرط تهوية اضافي. مثلا مريض ربو وعنده حماض استقلابي. تمام؟ صار عنده فرط تهوية. طيب فرط التهوية يساوي بي اتش طبيعي. المريض عنده البي اتش قريب من الطبيعي والبيكربونات مرتفع. بيكربونات مرتفع قلاء استقلابي. عنده قلاء استقلابي ومعه صار حماض تنفسي. حماض تنفسي لحتى يعوض. تمام؟ ما ضروري قلت لكم هدول مو ضروري ان تحفظوهم وتدخلوهم ولا راح يقرب عليكم بالاسئله. بس حكينا عن حساب الشوارع، راح يجي سؤال عليها
فجوة الشوارب طبعا بده يجي اكيد، سهله هي. اكيد بده يجي. ممكن يجي لك في غازات دم، وانك تحسب تعرف المشكله الرئيسيه وتعرف فجوة الشوارب والامور. وممكن يسالك انه شو هي اسباب الحماض مع فجوه زائده، شو اسباب الحماض مع فجوه طبيعيه؟ ما في فجوه. فجوه طبيعيه فقط. دكتور احنا بنشوف مريض المعارضه بنتاكد من سلامتها يعني. انت آلية المعاوضه بتهمك انه هل هي المعاوضه كافيه ولا لا؟ هل في شيء اضافي ولا لا؟ عرفت شلون؟ نتاكد ان المعارضه سليمه ما في شيء اضافي لها الحماضه. ايوه. ايوه تاكدنا ان المعارضه طبيعيه ما في اي شيء. المعاوضه معناتها عندي مشكله واحده فقط. اذا كان المعاوضه مناسبه معناتها عندي مشكله وحيده فقط. هذا اللي بقول. اذا المعاوضه زياده معناتها في مشكله اضافيه. حتما لازم يكون في مشكله اضافيه اذا المعوضه غير اكثر من اللازم. تمام. والاسموليه حكيم زاد في فجوه الشوارب. نعم. حساب فجوه الاسموليه زاد. لا ما راح. هي اسموليه الصوديوم اللي اخذناها في البدايه، بس ركز على الاسموليه المنخفضه. شلون؟ حساب الاسموليه تبع الصوديوم في البدايه اللي اخذناها. أيوة. بس ركز على الاسموليه المنخفضه. بس مع انخفاض الاسموليه. اللي فوق مع الاسموليه الطبيعيه ولا الاسموليه مرتفعه. بس اللي تحت مع الاسموليه منخفضه. دكتور السؤال اللي سأله فؤاد يجي بأعراض ولا هذا نكتشفه اكتشاف؟ إذا كان قلاع وحماض مع بعض. هلا ممكن الاعراض، هلا انت الاعراض بتيجي نتيجه البي اتش نفسه. تمام، هو راح يكون قريب من الطبيعي. نتيجه البي اتش ونتيجه آلية المعاوضه هي بتعطيني الاعراض. فالاعراض هو راح تكون اعراض المشكله الرئيسيه وليست اعراض الحموضه او القلويه. الاعتماد على التشخيص مخبر. لأن الحموضة طبيعية ما بيها أعراض. تمام. انا احكي معي عيد لا راح يجي بقى مثلا عندك حماض كيتوني. ايوه. المريض يكون عنده هو مريض سكر، فتلقى عنده سرعه تنفس ولا تنفس. ايوه. عنده سرعه تنفس ما بتعمل له قلات تنفس. عنده نفس هو نفسه قلت عليه. اي نفس مسمار بس بيعمل له قلات تنفسي ما بيعمل له، هذا بس فقط معاوضه. بيرجع البي اتش طبيعي؟ لا ما بيرجع البي اتش طبيعي، فقط بينقص ثاني اكسيد الكربون لحتى يحاول يعدل بس ما بيعدل. تمام؟ متى ما شفته رجع طبيعي معناته في سبب معالجاته ممكن يكون في حماض او قلات تنفسي مرافقه. تمام؟ هلا مثلا احد الاشياء انه انت عندنا حماض استقلالي، حماض كيتوني مثل ما عم تحكي وعم نعالجه. تمام؟ وعم نعطيه سوائل وبنعطيه انسولين وصلحنا. تصلح البي اتش بعدين رجع البي اتش ينزل رغم انه السكر تصلح عنده. حماض مفرط بي اتش. شلون بدك تعرف شخص انه حماض مفرط الكلور؟ على الفجوه اذا كان هلا على الفجوه. اذا كان الفجوه صارت طبيعيه معناتها هذا حماض مفرط الكلور. تمام؟ يا سلام. هذا السؤال قليلين كثير بيجاوبوا. أما شلون الامتحان راح يصير؟ نحن لك ان شاء الله. هدول خليني اشرح كلمتين عنهم بس كمان ما انتم مطالبين فيهم يعني. دكتور كيف اصعب شيء بالفصل؟ نعم. كيف اصعب شيء بالفصل؟ بس حلوة. أحسن شيء الأطفال. أدق شيء وليست أصعب شيء. طيب هي دقيقة بدها شرح على مهل وفهم على مهل بس ما هي أصعب شيء. تمام؟ الأشياء الصعبة هذول المعقدة ما يكونوا مطالبين. في شيء اسمه بدي قارن فجوة الشوارب مع نفس البيكربونات. شوف هلا أنت لما كان عندي هذا الصوديوم وعندي هون عندي سيرو وعندي البيكربونات وهي شو؟ جي هي الانيون جاز. تمام؟ المفروض انه لما بتزيد الانيون كاب زادت الانيون كاب على حساب بيكربونات. البيكربونات على حساب
معناتها زيادة هاي المنطقة هي اللي هي زيادة أنيون كاب تساوي انخفاض البيكربونات. النسبة اللي نقصد فيها البيكربونات. تمام. طيب إذا شفنا إنه الأنيون جاب ارتفاعها أقل من نقص البيكربونات، على حساب الكربون. معناتها احسن بكثير. في عندي على حساب الكلور، معناتها في عندي حماض استقلابي بدون فجوة. جوال مرافق. مين اللي على حساب الكلور؟ يا سلام عليك. تمام؟ معناتها في عندي حماض مفرط الكلور مرافق للموضوع. طيب إذا كان ارتفاع الأنيون جاب كان أكبر من نقص البيكربونات، يعني ارتفاع معناتها كمان نقص الكلور. نقص الكلور معناتها في قلاب استقلابي مرافق. تمام؟ هاي الخطوة متقدمة، يعني أنا بدي قارن فجوة الشوارد مع نقص البيكربونات. هاي خطوة متقدمة ما مطلوبة مني. تمام؟ وهي كمان ما مطلوبة مني. فجوة الحزمولية. يعني هلا انت ممكن فهمتوها، ممكن تستوعبوها، بس على المدى البعيد انك تعرف تستفيد منها في قراءة الغازات صعبة. بس الكلمتين هدول انه شو هي استقبالات غازات الدم اذا في عندك قصور تنفسي او شده تنفسيه، في عندي هو اساسي يعني تقريبا كل الحالات مريض موجود على جهاز تنفس اصطناعي يقيم من اجل الفطام وليس الفصام. كيف السؤال؟ بالصفحه الثانيه الاضطرابات اثناء المعاوضه التقى الفطام. نعم. المعاوضه عليه المعاوضه واحد على واحد. ايوه. ايش المطلوب؟ ليش حاطين ليش حاطينها فائدتها انه في المعاوضه العاديه يكون عندي مشكله استقلابيه بده ينقص البيكربونات وبده ينقص مقابله ثاني اكسيد الكربون. بشكل عادي مقابل كل واحد راح ينقص CO2 واحد. فانا اذا شفت انه مقابل كل واحد نقص CO2 اكثر معناتها في عندي شيء اضافي، مو بس مساله معاوضه. تمام؟ او اذا ما نقص واحد معناتها في عندي مشكله تنفسيه منعت المعاوضه. المعاوضه غير كافيه. اذا نزل اكثر من واحد معناتها في قلاب تنفسي مرافق. هي اهميه. طيب فبشكل روتيني نحن اي مريض بيجينا في عنده مشكله تنفسيه، نقص اكسجه او يدخل في زياده ثاني اكسيد الكربون، في قصور تنفسي لازم نعمل له غازات دم شريره. اي مريض موجود في العنايه المركزه موجود على جهاز تنفس اصطناعي كمان بشكل متكرر نعمل له غازات الدم لحتى نعرف انه التهويه كافيه ولا لا، واذا المريض ممكن نفطمه عن الجهاز ولا لا. تمام؟ مرضى القصور الكلوي. مرضى القصور الكلوي، الحماض الكيتوني، قبل العمل الجراحي كمان بنعمل لتقييم المريض. طبعا اللي بناخذ منه الشريان عاده هو الكعبه. مين اخذ عينه غازات دم؟ حدا اخذ عينه غازات دم؟ اخذتوها من الشريان. ليش الباقي ما اخذوا؟ لسه ما صار. كان ما صار فرصه. لسه ما صار لنا. ما صار فرصه. حاولوا لان هي بس واحد مره استعمل جربها فالامر سهل ما هو بهالصعوبه. في عندي مقطع فيديو هون شفناه دكتور. شفناه عادة السيرين في سيرين مخصص او اذا ما في سيرين مخصص انا باخذ سيرين انسولين عادي وبغسله غسل بالهبارين. اسحب الهبارين الشريان لحاله يسحبه. تمام؟ طيب الدرس القادم ان شاء الله بنقرا. في اي سؤال حتى الان؟ هلا بدون ما خبر السلايد بيأثر ولا يتخثر بدون اذا جبت سلايد تبع الانسولين وما خبر ما حطيت فيه لا لازم البريد لانه يتكسر بده يغير لك بسرعه لازم دكتور.